أعزائي المشاهدين، أرحب بكم اليوم بحلقة جديدة ولوحة جديدة. لوحتنا لهذا اليوم هي غابة في وقت شروق الشمس. اللوحة هي على كانفاس قماش مساحة متر في 70 سنتيم، ألوان زيتية تقليدية، ليست بالألوان الاحترافية ويعني المتوفر في السوق. اللوحة بها نقطة ارتكاز الأشجار البعيدة، ونقترب إلى الشجرة القريبة ذات اللون الداكن حتى نظهر العمق في اللوحة. كذلك عندك السماء فيها التدرج من الأزرق إلى الأصفر، المحمر إلى الأبيض، والغيوم انعكاسها على سطح البحيرة ينطي راحة نفسية ومدى واسع للوحة. الأشجار البعيدة ذات اللون البنفسجي هي اللون المقابل للون الأصفر في الدائرة اللونية، وهذا ما ينطيها وضوح وبروز أكثر، على الرغم من استخدام يعني درجة إشباع واطئة، كون هذه الأشجار بعيدة. كل ما تقترب تبدأ تظهر الأشجار الخضراء اللي على يمين اللوحة. انعكاس الشمس واضح على قمم الأشجار، على اعتبار أن الشمس في الزاوية الدنيا للأفق. ظل الأشجار على يمين اللوحة يكون بدرجة عميقة لإبراز موجات الماء، الضربات ذات اللون الأبيض. اللوحة جميلة ومريحة للأعصاب. أخذت مني وقت ما يقارب 3 أشهر، عمل غير متواصل طبعا، يعني معدل بالأسبوع من 10 إلى 15 ساعة. الأسلوب هو راح نبدي بشرحه تباعا باستخدام السرعة العالية طبعا، لأن اللوحة إذا نبث التصوير الفعلي بالوقت الفعلي يعني مدى طويل جدا. حاليا بدينا بوضع الطبقة الأولى من اللون الأزرق لون السماء. نبدي بالدرجة الأكثر قتامة اللي هي بداية حافة اللوحة. لاحظ حاليا أنا وضعت اللون الأزرق وقمت بوضع طبقة بيضاء أخرى فوقه، يعني رطب على رطب، وتي أون وتي، هذه الطريقة حتى أصحح، لأن درجة اللون كانت بنظري درجة قاتمة. فبديت حاليا لاحظ أعالج، أضع طبقة بيضاء أمزجها مع الطبقة الزرقاء فوق اللوحة. ممكن تمزجها بالباليت. الباليت بالألوان الزيتية عادة يخدع، مهما كان اللون مضيء في الباليت فهو أقل إضاءة على اللوحة. لا تخدع بالباليت. المقياس الصحيح هو أن تضع اللون على اللوحة البيضاء وترى الدرجة التي تريدها من الإضاءة والإشباع. استخدمت الفرشاة الصغيرة في ملء مساحات كبيرة، وهذا يعني تكنيك جديد. يفترض أن تستخدم فرشاة كبيرة لملء مساحات واسعة، ولكن الفرشاة الكبيرة الخطأ صعب تصحيحه بها، لأن تأخذ ألوان، يعني كمية كبيرة من الألوان. الآن بديت أستخدم فرشاة جافة كبيرة لتسوية الكتل اللونية الغير مستوية، الأزرق والأبيض. لاحظ بديت أضع كتل بيضاء ثم أعالجها بفرشاة جافة كبيرة لتسوية التدرج اللوني بشكل صحيح. التدرج اللوني بالمناظر الطبيعية مهم جدا وعامل أساسي في نجاح اللوحة، يجب أن تنتبه له ويتم إتقانه. يعني السماء التدرج اللوني الخاص بها واضح، هو من الأزرق إلى الأبيض، في حال طبعا
يعني شروق الشمس والظهر. وفي حالة الغروب تستخدم درجات الشفق اللي هي الأحمر البرتقالي الأصفر. يعني حاليا احنا في شروق الشمس بديت أضع لاحظ حاليا بديت أيضا أعالج بالفرشاة الجافة، أفرش اللون بشكل صحيح. الآن ضربات قطرية بزاوية 45، هذه توازن بين الطبقات الداكنة والطبقات المضيئة، طبقة بعد طبقة طبعا، لا تبخل بالوقت ولا تبخل بالجهد. باللوحة الزيتية على قدر ما تعطيها من جهد ووقت على ما قدر ما تظهر بها الجمالية والإبداع. لاحظ هاي المعالجة بالفرشاة الجافة، فرش اللون. نستمر بوضع طبقة بعد طبقة. الآن بدينا بالطبقة الصفراء، تدرج شروق الشمس. طبعا يجب أن تكون الطبقة الزرقاء قد جفت حتى تقوم بوضع طبقة أخرى، لأن إذا لم تكن جافة راح يظهر عندك تمازج باللون ويظهر اللون الأخضر في السماء، وهذا اللون غير مرغوب فيه. استغرقت مني يومين في فصل الصيف حتى تجف الألوان الزيتية. في الشتاء طبعا تحتاج وقت أكثر. بدينا حاليا نضع اللون الأصفر وتدريجاته. راح أبدي أضع الأصفر الأكثر إشباع. كل ما اقتربنا من النقطة القصوى من الإضاءة اللي هي بمركز اللوحة، أصفر محمر قليلا مع أصفر عالي الإشباع، حتى أمزج بين الأصفر والأزرق اللي هو أعلى منه اللي هو أقل درجة إضاءة. حاليا بعد ما وضعت الطبقة الصفراء المحمرة، ها هي الطبقة الصفراء المحمرة. لاحظ بديت أضعها حتى أجعل تدرج صحيح. لا تقلق من الخطأ. الخطأ باللوحة الزيتية ممكن معالجته بكل سهولة، إما يعني رطب على رطب، ويت اون ويت، أو رطب على جاف. كثير أكو سبل لمعالجة أي خطأ قد يحدث. هي أولا وأخيرا يعني أنا أعتبر نفسي من أرسم بالتجربة والخطأ، لم أصل مرحلة الرسامين المحترفين بعد. ومن هذه التجارب الصحيحة والخاطئة تبنى خبرة الرسم. لا زلت أضع طبقات لأن أرى أنه توجد بعض المناطق المظلمة والمناطق المضيئة بشكل غير متجانس. بين كل طبقة وطبقة أنتظر تجف الطبقة السابقة حتى أضع الطبقة الثانية فوقها حتى تعطي أكثر سطوع للون والضوء. هسه نبدي نضع طبقة أكثر إضاءة، لأن اقتربنا من مركز اللوحة اللي هو منطقة الإضاءة القصوى. هذا اللون البرتقالي الخفيف جدا ينطيك تدرج جميل بين الأزرق والأصفر. ضربات بفرشاة الجافة الكبيرة لمعالجة أي عدم تجانس باللون. تقنيات متعددة طبعا ممكن تستخدمها. أسلوب ضربة الفرشاة. حاليا بدينا نضع الغيوم، المنطقة المظلمة من الغيمة. حاول من ترسم الغيوم ترسمها بشكل عشوائي، تجنب النمطية، لأن العقل الباطن راح يفرض عليك هذه النمطية. لا تجعل الغيوم متشابهة ولا بنفس الحجم ولا بنفس المسافات. لاحظ أنا حاليا من رسمت الغيوم في الطبقة العليا بدأ يظهر عندي نمط المسافات والشكل للغيمة لا إراديا رغم إرادتي. لاحظ هذه النمطية اللي يفرضها العقل الباطن بدون أن تشعر، ولكن سأقوم معالجتها لاحقا. أغير شكل الغيمة. الغيوم البعيدة تستخدم درجة أقل من اللون الأزرق، درجة خفيفة، لأنها يعني مشتتة الإضاءة بالأفق أكثر. بديت حواف الغيمة. لاحظ كيف أشتتها مع خلفية السماء حتى لا تكون الغيمة حادة. الغيمة هي يعني فلافي، يعني كالقطن. يجب أن تكون لطيفة ورقيقة، لا تكون حادة الحواف.
العشوائية مطلوبة طبعا. نستمر. حاليا راح تجينا طبقة أخرى اللي هي طبقة إضاءة الغيمة. هذه المناطق المظلمة من الغيمة. اللون المضيء هو لون أشعة الشمس الأبيض المصفر. بدينا حاليا منطقة الغابات، الحد الفاصل بين السماء ومنطقة الغابات الخضراء. اللون هنا يعني ليس بالضرورة أن يكون أخضر دقيق، مجرد ملء مساحات. أنا قمت بتخطيط اللوحة بقلم الرصاص قبل أن أبدأ بالتلوين، حتى أحجز المساحات بشكل صحيح، يعني نسبة السماء إلى نسبة الخط الأفق والمنطقة اليابسة، ثم أقوم بملء هذه المساحات بشكل يعني طبقة أساسية أولية ما تتطلب منك تفاصيل دقيقة أو يعني الرسم الأشجار والخضرة بصورتها النهائية، لأن هذه بالمراحل النهائية من رسم اللوحة. أخضر اعتيادي، يعني على أن لا يكون أخضر مظلم، لأن من يكون مظلم صعوبة تعالج اللون الزيتي المظلم. لون أخضر حيادي نضع معه قليل من اللون الأحمر حتى ينطينا تشتت، لأن اللون الأحمر هو اللون المعاكس للون الأخضر بالدائرة اللونية. لاحظ هسه الأشجار البعيدة بديت أنطيها اللون البنفسجي اللي هو الكونتراست أو اللون المضاد للون الأصفر، لون السماء، حتى تكون بارزة على الرغم من أنه هي بعيدة ولونها قليل الإشباع، يعني باهت نوعا ما، ولكن كونه في الدائرة اللونية معاكس للون الأصفر اللي أعلى منه في السماء ينطي بروز أكثر. هذه نقاط أساسية بتركيب اللوحة طبعا لازم تنتبه لها. الكومبوزيشن يعني الأجسام كلما كانت بعيدة كلما كانت درجة الإشباع اللون فيها قليلة، حتى تنطي بروز للأشكال القريبة والأجسام القريبة تنطيها إشباع أعلى. المنطقة الثانية هذه بديت يعني أزحف بخط السماء، أجعله أسفل بعد، يعني لأن كان أكو خطأ بالنسبة نسبة الغابات بالجهة اليسرى، فبديت لاحظ أنه أمد السماء إلى الأسفل قليلا، لون أصفر وأبيض. هذا منطقة ثانية من الخضرة. لاحظ خطوط بسيطة عشوائية، مجرد أنه تدرس يعني تملأ المساحة. ثم بعد ذلك نبدأ بالطبقات الأخرى. مثل ما ذكرت يجب أن تنتبه إلى أن تجف الطبقة ثم تبدأ بالطبقة التي تليها. هذه هي طبقة واحدة، هاي طبقة التأسيس. لاحظ هسه بدأت تظهر الخط الفاصل بين السماء والغابة، أخضر باهت لأنه هذا أخضر تأسيس، يعني لون تأسيس، لا يجب أن يكون بالضرورة لون قوي. مثل ما ذكرت يجب أن لا تبخل بالوقت ولا بالجهد، وعندما تحس بالتعب توقف، لا تستمر بالرسم، لأن هذا راح ينعكس سلبيا على اللوحة. أنا يعني كل جلسة أرسمها باللوحة ما أكثر من ساعة، ساعة ونص. لاحظ هسه حاليا بدينا نضع الإضاءة للغيوم. الإضاءة تكون من الجهة السفلى من الغيمة، لأن الشمس هي بالزاوية الأفق الدنيا، يعني بداية شروق الشمس، فالإضاءة حتما تكون انعكاسها بالطرف السفلي للغيمة. تدريجات هنا يعني بدت الطبقة الثانية من الرسم. هذه ليست طبقة تأسيس، هاي بدينا لاحظ الفرشاة بدت استخدم فرشاة صغيرة، لأن التفاصيل هنا بدت لازم تكون دقيقة. خطوط الغيوم وكيف امتداد الضوء عليها. هذا أبيض يعني إشباعه عالي حتى أحدد المناطق اللي تصطدم بأشعة الشمس من الغيمة.
تأخذ وقت وجهد الفرشاة الصغيرة كثيرا، لكن مجبرين عليها. هذه الفرشاة اللي أستخدمها حاليا حجم 1 أو 2 ملم، هي حقيقة فرشاة للألوان المائية، لأن لم أجد فرشاة صغيرة بهذا الحجم للألوان الزيتية، ولكن تفي بالغرض على أن تقوم بإضافة زيت الكتان أو التربنتين إلى اللون بكمية أكبر، حتى ممكن امتصاصه بشعيرات الفرشاة، لأن هي فرشاة مصممة للألوان المائية، ولكن لا بأس ممكن تستخدمها بالألوان الزيتية. هذه منطقة التربة بدأت تظهر، هاي منطقة القريبة، أيضا لون باهت ولكن بدرجة من البني. لاحقا سنقوم يعني لاحظ أنطيناها أكثر سطوع كل ما تقترب. غطي المساحات جميعها، لا تضع مساحة، تترك مساحة فارغة باللوحة. تدريجات يعني متعددة من اللون البني، كلها ممكن تتعالج. هاي مرحلة تأسيس هذه المنطقة، ولهذا أنا ما مهتم بالدرجة يعني الدقيقة من اللون، مجرد حتى أقيس نسبة التوازن بين اللون الأخضر واللون البني، ثم أقوم بالتصحيح لاحقا. تبقى عندك منطقة البحيرة اللي هي المنطقة البيضاء اللي على الجهة اليمنى، هذه يجب أن تعكس تدرج السماء على نفس التدرج، ولكن تدرج معكوس، يعني الأزرق إلى الأسفل، ومن ثم الأصفر والأبيض يقترب من مركز اللوحة. نحافظ على تدرج كما ذكرنا بنفس الصورة مع السماء، ولكن بانعكاس. طبعا عادة ما يكون انعكاس الماء أقل شدة إضاءة من السماء، لأن أشعة الضوء عندما تسقط على جسم لا تنعكس 100%، جزء منها ينفذ إلى داخل البحيرة أو الوسط المائي، وجزء ينعكس، فبالتالي يكون عندك انخفاض بشدة الضوء. ولكن في هذه اللوحة يعني ما يكون واضح بشكل يعني جلي للعيان، ولكن هي حقيقة فيزيائية. إذا استطعت أن تحصل نفس يعني قيمة الفعلية من الفيزيائية يكون أفضل، لكن أعتقد صعب أنه نحصله. الآن وصلنا إلى حافة الإطار اللوحة السفلية. لاحظ بدأت أنطي اللون الأزرق اللي بإشباع أعلى. الآن تسوية الطبقات اللونية بحيث تكون الانتقال من طبقة إلى أخرى انتقال سلس. إضافة بعض اللون الأبيض لرفع الإضاءة فوق الطبقة، هذا يعني رطب على رطب أو wet on wet، فيكون امتزاج اللون الأبيض مع اللون الأزرق على الكانفاس يعني على اللوحة. فرشاة جافة أيضا نستخدم لمعالجة عدم التجانس باللون. أضع أكثر من طبقة طبعا أثناء يعني، وحقيقة التدرج اللوني يحتاج وقت وجهد وخبرة لكي يكون مقنع بالنسبة للعين المشاهد. أكثر ما يتعب باللوحة هو التدرج اللوني. لاحظ بدأ يظهر حاليا انعكاس السماء، وضعت درجة من اللون الأصفر المحمر أو البرتقالي. الآن أترك البحيرة حتى تجف وأعود لاحقا. أنتقل إلى الغيوم، أنطيها هايلايت أو إضاءة للحواف. من تلاحظ نفسك وصلت إلى مرحلة من عدم السيطرة على اللون أو ما تقدر تضيف أكثر، اترك المنطقة حتى تجف، ثم تعود إليها لاحقا. تحول إلى منطقة أخرى جافة اللي هي منطقة الغابات البنفسجية. بديت أنطي منطقة الظل للغابات الأشجار البعيدة اللي هو البنفسجي الداكن، ثم الهايلايت يعني الإضاءة ببنفسجي مضيء. التفاصيل بهذه المنطقة تكون يعني قليلة، تركز على درجة اللون وأن لا يكون صارخ. طبعا المنطقة السحارية هي لو يعني درجة البنفسجي عميقة وقوية تعالج لاحقا، لكن لا بأس يعني. المهم أنه أنت تبدي تضع
هاي منطقة التأسيس، يعني ما مشكلة إذا كان انحراف عن القيمة اللونية الفعلية، شيئا فشيئا نقترب. بعد أن نجف هذه الطبقة أبدي أضع طبقة أخرى أعالج بيها. فرشاة صغيرة طبعا نستخدم، لأن التفاصيل صغيرة بهذه المنطقة. انطيها وقت، انطيها جهد، لا تبخل بالوقت ولا بالجهد. مثل ما ذكرنا الجلسة أنا عادة جلسة من ساعة إلى ساعة ونص أكثر شيء، ما أطول أكثر. طبعا أنا دا أرسم هذه اللوحة بالوقوف، أنا واقف. الجلوس يعني ما أحبذه، يسبب لك آلام بالظهر ولو هو مريح، ولكن الوقوف يكون نوعا ما بالنسبة لي يعني. أما المسألة تختلف من شخص إلى آخر. الآن انتقلنا إلى المنطقة الخضراء الغابات، بدت التفاصيل تظهر طبعا، لأن هذه نقطة اهتمام بالنسبة للمشاهد، يجب أن تنطيها جهد. تبدي بالمناطق الداكنة من الغابة، الأشجار، ظل الأشجار الداكن، ثم بعد ذلك المتون أو الطبقة الوسطى، هذا الهايلايت بديت أضع بالنسبة للأشجار البعيدة، يعني انعكاس ضوء الشمس اللي هو الأصفر المبيض. تحتاج حقيقة بدينا يعني هذه الطبقة الثانية اللي هي ما بعد طبقة التأسيس. هنا يبدأ الجهد، يعني يزداد مستوى الجهد، يعني تبدي تضع تفاصيل الأشجار، تفاصيل المواضيع الأخرى. مثل ما ذكرت، من تصل إلى مرحلة تلاحظ أنه أنت بديت تفقد السيطرة على الألوان وبديت تمازج، اترك هذه المنطقة إلى أن تجف حتى ترجع تنطيها طبقة أخرى. هذا الهايلايت، هاي الإضاءة، أصفر باهت مبيض. دائما انطي المنطقة المضيئة بالقرب من منطقة الظل. إذا تلاحظ الشجرة من أرسمها، المنطقة المضيئة تأتي بعدها مباشرة منطقة الظل بالنسبة للشجرة التالية. هذا ينطي كونتراست، يعني ينطيك بروز أكثر للون بدون أن تستخدم لون شديد الإضاءة. تخلي لون مضيء ولكن تجاوره بلون مظلم، فتظهر عندك منطقة يعني اللون بها واضح وقوي، على الرغم من أنه هو بعيد ودرجة الإشباع ماله قليلة. الأشجار تنتبه أنه تكون عشوائية، حاول تتجنب النمطية أو تشابه الأشكال مثل ما حدث معنا بالسماء. عقلك الباطن راح يفرض عليك أنه ترسم الأشكال نمطية، لكن أنت بخبرتك و ملاحظتك تتجاوز هاي النقطة. هذه الأشجار العالية بدت، لاحظ الأشجار العالية تكون رشيقة نوعا ما، أما الأشجار السفلى هي عبارة عن أحراش، هي فتكون كروية نوعا ما وواطئة. نستمر بالرسم، فرشاة صغيرة. درجة تخفيف اللون أيضا تلعب دور، يعني درجة زيت الكتان اللي تضعه مع اللون. في بعض المناطق تحتاج إلى اللون مباشرة من الأنبوبة أو من التيوب، يعني لون لزج جدا. وفي بعض المناطق تحتاج تضيف زيت الكتان، وفي بعض المناطق مثل الجليز أو الطبقة الشفافة تضيف جزء بسيط من لون والباقي معظمه زيت كتان حتى تكون طبقة شفافة. نعم، بالزيتي الألوان الزيتية ممكن تحصل على طبقات شفافة، ولكن يجب أن تنتبه أنه تضع هذه الطبقة الشفافة على طبقة جافة، واللون يكون يعني نسبة الخلط نسبة دقيقة، نسبة الزيت أكثر من نسبة اللون، فيكون طبقة شفافة تسمى بالإنجليزي الجليز. طبقة الجليز يعني طبقة السطوع أو طبقة الوهج. نعم، الوهج هو صح. استمر بوضع الأحراش. منطقة الأحراش اللي تلتقي بالسطح البحيرة الماء
تكون منطقة داكنة جدا، على اعتبار أن الضوء لا يصل إلى هذه المنطقة، وتظهر لك أيضا تباين حاد بين الخضرة وبين سطح الماء، وهذا مطلوب طبعا. نستمر نضع الطبقة التأسيس. لاحظ تلعب دور هنا أنه كيف تحدد درجة الظل مع الضوء بالنسبة للأشجار اعتمادا على طبقة التأسيس اللي أسست سابقا. هنا تكمن فائدة طبقة التأسيس، تعرف أنه أنت وين، يعني هل اللون مشبع، أنت بهالمنطقة تحتاج أنه تكون منطقة بعيدة، فلهذا كانت باهتة، التأسيس كان باهت، فأستطيع أنه أعتمد عليه كرفرنس أو كمرجع لوضع الدرجة الصحيحة من لون الأشجار، الإضاءة مع الظل. هاي منطقة الإضاءة بدأت تظهر الأشجار العالية، انعكاس الشمس لون مصفر باهت نوعا ما. ممكن تخلي بعض الطبقات البرتقالية الخفيفة حتى تعطيك تباين أو تعطيك عشوائية أكثر من انعكاس من الضوء. استمر بالممارسة ومشاهدة اللوحات العالمية ومتابعة حقيقة قناة اليوتيوب، موقع اليوتيوب أنا من المتابعين لهم، إضافة إلى أنه عندي قناة، مفيد جدا، يعني كل ما تحتاج. هذا الترانكس يعني الجذوع، بديت خطوط على قدر ما تستطيع أن تكون مستقيمة بفرشاة دقيقة مضيئة، طبعا خطوط لون مضيء وليس لون الجذع الشجرة الحقيقي اللي هو البني الداكن. يعني أنت ما تلاحظ الظل، تلاحظ انعكاس الضوء على الجذع. لاحظ شلون تكمن العشوائية بوضع الخضرة، تظهر لك الغابة بشكل جميل وطبيعي. القمم الأشجار حاول أنه تكون الظل بها قليل، يعني حاول أنه تكون يعني الجزء المضيء أكثر من الجزء المظل. الآن انتقل إلى الأشجار، نقطة الارتكاز الفوكال بوينت، هذه الأشجار اللي هي مركز اللوحة. أبدي بالجذوع، خطوط لون غير داكن طبعا، يعني بني كاشف، على اعتبار أنه هذه الأشجار بمنطقة مضيئة، فأشعة الضوء يصبح بها انحناء عندما تصلها فتكون مضيئة. هذه لمسات من مجاميع الأوراق الأشجار. زيتوني مضيء يعني وباهت، لأن احنا ما وصلنا إلى أقرب نقطة، بعدنا بالمرحلة الوسطى من اللوحة أو المدى الأوسط من اللوحة، ولكن هي هذه الأشجار منطقة الارتكاز الرئيسي بالنسبة للوحة أنا حسب ما أشاهد. لاحظ كيف أنه تظهر الخضرة الباهتة الجميلة واضحة بالنسبة إلى السماء المضيئة خلفها. هذه عنصر من عناصر جمالية اللوحة. عشوائية توزيع المجاميع الورقية للألوان للأشجار، العفو. تقنية مهمة أنه أنت تضع الجذع وتفرعاته ثم تركب مجاميع الأوراق عليها حتى لا تخرج عن مدى اللوحة وتكون الشجرة كبيرة جدا. بديت أضع طبقة خضراء أقل إضاءة، يعني لكن أكثر سناتر أو مراكز المجاميع الورقية اللي لا يصل الضوء. الآن أنتقل إلى الأحراش بعد أن وصلت إلى مرحلة بالأشجار أنه ما أقدر أضيف لون آخر، لأن الألوان بدأت تتداخل وهي رطبة، فأتركها أرجع عليها لاحقا أضيفها لغير طبقات. أنتقل إلى مرحلة جافة، المنطقة الجافة أيضا تراكيب لونية خضراء باهتة نوعا ما، ولكن مختلفة الدرجات، أخضر مصفر. هذا بالنسبة للأعشاب الأرضية القصيرة.
نضع اللون الأصفر ينطيك أيضا تنوع بالسطح الأخضر لهذه المنطقة. انعكاس الأشجار بدأ يظهر، هذه جدا نقطة مهمة على سطح البحيرة. درجة الأخضر تكون مقاربة أو بدرجة أكثر يعني عتامة، أقل إضاءة. هاي منطقة تأسيس طبعا، حاليا راح تظهر بعدها طبقات أخرى. تحاول أنه تكون نهايات منطقة الانعكاس نفس أو مقاربة لمنطقة الأشجار المنعكسة عنها القمم يعني. هاي أيضا منطقة، هنا مجموعة أحراش بعد ما رسمتها، ولكن رسمت الظل قبل أن أرسم مجموعة الأحراش، راح أرسمها لاحقا. هذا الانعكاس، هذه المنطقة طبعا هي غير مطلوبة. أنا هنا يعني ارتكبت خطأ، ولكن أعالجه لاحقا، لأن هذه المنطقة راح أجعلها منطقة انعكاس كلي للسماء. أنا بالبداية ردت أضعها كجزرة أو بروز أرضي، ولكن ارتأيت لاحقا أنه أجعلها منطقة مفتوحة تنطيك أفق أكثر. لاحظ هنا وضعت الطبقة الأخرى على الأشجار، ولكن لضيق الوقت لم أسجلها بالكاميرا حقيقة. طبقة أكثر يعني إشباع وأقل إضاءة. الآن الطبقة الثانية بعد طبقة التأسيس، طبقة الأحراش، تبدي تنطي تشكيلات لونية عشوائية. هي ما عشوائية، تحافظ عليها كصيغة نباتية، ولكن حقيقة هي العشوائية هي ليست بمعنى أنه الرسم يكون عشوائي، ولا هو العشوائية فن. يعني عشوائية الزجاج المتكسر غير عشوائية النباتات، غير عشوائية الأبنية الهندسية، غير عشوائية الشوارع. كل طبيعة ترسمها العشوائية ما لها قوانين معينة تحكمها. عشوائية يعني مخصصة، وليست عشوائية غير منتظمة أبدا. الآن وضعت طبقة من الأخضر الكاشف مع طبقة من الأخضر المصفر. هذا انعكاس ضوء السماء على المنطقة العشبية على اعتبار منطقة موازية لمنطقة السماء، وأيضا تنطيك يعني تباين أكثر لمنطقة الأحراش، تبرزها بشكل أكثر طبعا، وهذا المطلوب أكيد. الآن شاطئ البحيرة، طبقة حيادية بين سطح البحيرة وبين منطقة التربة. هذا ممشى أو ممر افتراضي راح تحيط به الخضر لاحقا، المناطق الخضراء. الآن هذه الأشجار القريبة، هذه أوتاد الأشجار القريبة. لاحظ كيف ترسمها من الأسفل إلى الأعلى بلمسات خفيفة، ولكن اللون داكن لأنها أقرب أشجار إلى عين الناظر. الأغصان عشوائية خاصة بالأغصان. هنا لاحظ هناك نمط بتوزيع الأغصان. الفرشاة من الأسفل إلى الأعلى مع تخفيف الضغط على الفرشاة بحجم صغير حتى تنطيك نهايات دقيقة للأغصان، وهو هاي طبيعة الأشجار. الآن أبدي أضع منطقة الظل للتجمعات الورقية للأشجار. أحافظ على منطقة الإضاءة للسماء الخلفية، يعني ما أجعل الأشجار معتمة بالكامل حتى ينطيك الضوء كيف يتخلل الأشجار من بعيد. نستمر بوضع الدرجات الداكنة من اللون، توزيع درجات اللون الأخضر. بعد ذلك نبدأ نضع درجات الميدتون. الآن تم وضع درجات الميدتون. نهايات الأغصان تكون الألوان شفافة، الألوان مضيئة أكثر.
لأن كثافة الخضرة في أعالي الأشجار تكون أقل، فالضوء يتخللها. ضربات من اللون الداكن الأخضر الداكن حتى ينطيك ظل للتجمعات الورقية، وينطي أيضا تباين للإضاءة. الآن الأعشاب الصغيرة أيضا بدرجات لونية داكنة، ونعطيها هايلايت يعني تحديد ضوئي بدرجات الأخضر أو الأصفر المبيض. طبقة الإضاءة عادة تكون فوق طبقة الظل، فلهذا نبدي بالطبقات الظل بالنسبة للأعشاب، وبعدين نضيف لها طبقات الإضاءة. الآن بديت أقترب من النقطة القريبة من المشهد. وازن الدرجات اللونية بحيث تتوزع على اللوحة بشكل منطقي. الآن درجات الإضاءة تكون نقطية، إضافات نقطية للدليل على أنه أشجار بعيدة. هذه انعكاسات سطح الماء بديت أضعها، هذه مهمة جدا تنطيك طبيعة الماء. انعكاسات ضربات بالفرشاة باللون الأبيض أو الأخضر الفاتح، إضافة إلى أن الجرف ممكن أيضا نضيف له لون داكن حتى نعطي انعكاس الجرف على سطح الماء. دائما أنطي ألوان عالية يعني مظلمة حتى أحدد سطح الماء. ننطي أيضا إضاءات المنطقة المتربة، يكون الخط حاد بين الظل والضوء على سطح الماء عادة. الآن مسحت المنطقة اللي تكلمت عنها سابقا، اللي هي الجزرة أو الحد الفاصل بين يعني المنطقة المتربة، حتى أجعل سطح البحيرة بالكامل يعني يعكس ظل الشمس، ظل السماء عفوا. انعكاس الغيوم يكون أيضا على سطح البحيرة. نستمر بوضع درجات الأمواج. بدينا كالعادة باللون الدرجة المظلمة للأزرق، هي المنطقة غير أو الذي يصلها ضوء قليل، وعلى حدود المنطقة المظلمة للموجة نضع المنطقة المضيئة اللي هو الأصفر الباهت حاليا. موجات كبيرة وصغيرة، عشوائية الموجات نحاول نتبعها. الآن انتقلت إلى هذه المنطقة بعد أن جفت. أضع لمسات للأعشاب ودرجات من اللون الأخضر، أعشاب بمختلف الأشكال. طبعا يجب أن يكون لديك إلمام بطبيعة الأعشاب التي تنمو على سطح الأرض، الأعشاب التي ترتفع عن سطح الأرض، الأعشاب النهرية، الأعشاب البعيدة عن سطح الماء، يعني معلومات عامة. نضع لمسات لحدود التقاء الشاطئ مع الماء. موجات أخرى الآن نضع في انعكاس الماء للمنطقة على اليمين. ضربات بسيطة أفقية بفرشاة صغيرة، أستخدم أصبعي كما تلاحظون لتوزيع اللون. أجعل الموجات عريضة مقاربة يعني مجاورة للموجات الرفيعة، تنطيك يعني أكثر ديناميكية للماء، انعكاس الموجات على سطحه.
ونرجع أيضا للأعشاب مرة أخرى. ضربات نقاط بيضاء تمثل زهور برية بين الأعشاب، موجات في منطقة الانعكاس لهذه الشجيرة، ونستمر. حقيقة يعني على قدر ما تمارس من الرسم، على قدر ما تبني خبرتك. لا يكفي أن تشاهد فيديوهات أو تقرأ كتب، يجب أن يعني تتمرن عمليا على الرسم. لمن يريد أن يتعلم الرسم الزيتي أو أي ألوان أخرى. لاحظ الآن انتهينا من اللوحة وهذا توقيعي. أشكر متابعتكم لهذا الفيديو، وأرجو أن تكونوا قد استفدتم من المعلومات التي وردت فيه. شكرا.